فهنا جوز لنا الشارع انه قال الا من اكره وقلبه مطمئن بالايمان. فهذه الامر والفعل نفسه حرام، يبقى حرام يعني لا يتغير. بينما اكل لحم الميتة لمن يصارعه الموت هذا اصبح حكمه مو حرام، اصبح حكمه حلال. وحتى بعض اهل العلم قالوا انه لعله والله اعلم انه يعني ليس فقط ان الحكم تغير، بل حتى اثرها على الانسان من ناحيه الضرر التي ممكن تحقق عليه انتفع. بمعنى ايش؟ قالوا ان الانسان الذي يعني بلغ، والله انت تصححنا يا دكتور، اللي بلغ قمة الجوع إذا أكل شيء مو بالضرورة يكون هضمه إليه مثل هضمه لما بيكون اعتيادية. فهضمه مثلا لخنزير أو لميتة أقل ضرر لما بيكون في مثل هالحالة مما لو كان أكله في الأيام العادية. الله أعلم، هذا أحد الاجتهادات ممكن تفيدنا فيها إن شاء الله فيما بعد. طيب الآن الأولى محرمات تباح ويجب فعلها، الثانية محرمات لا تباح لكن يجوز فعلها، مثل قول كلمة الكفر للمكره ما أما قلبه مطمئن بالإيمان، ومثل إتلاف مال المسلم أو قذفه في أرضه لمن هدد بالقتل. هذه شوف هذه هنا يتضح معنى العمل حرام ولكن يباح، بخلاف العمل حلال ويجب. ايش هنا؟ انسان هدد بالقتل، يا اما بتروح وبتسرق لنا الساعة الفلانية من اخونا يوسف يا اما بنقتلك. فهنا نقول له العمل حرام ويجوز لك انك تفعله حتى تدرأ عن نفسك مصيبة اعظم من السرقة. القتل مصيبة اعظم من السرقة، فهنا اخذنا بالمفسدة الاقل يعني الضرر الاقل. فهنا نقول يجوز لك ان تفعل ذلك ولكن عليك الضمان فيما بعد. شو يعني عليك الضمان؟ لانك انت سرقتها وكان الفعل محرم، فعليك الضمان، حترجع له الساعة او ترجع له قيمتها. واضح يا اخوة؟ لكن فعله حلال. ليش؟ لانه اضطر. طيب فاذا هذه محرمات لا تحل لكنها تجوز اذا كانت مقابل هلاك اعظم منها. طيب الان المثال الثالث او النوع الثالث محرمات لا تباح ولا يجوز الانسان ان يرتكبها مهما كان الامر. مثل ايش؟ مثل الان اللي عم بيصير في بلادنا، بيجوا بيقولوا له للجندي روح اقتل، يقولوا له روح اقتل، واذا ما قتل بيقتلوه. طيب هذا ايش حكمه؟ هل يجوز انه يروح يقتل؟ لا ما بيجوز. ليش؟ لانه ليس قتله للنفس الاخرى باقل اثما وسوءا من قتلهم له، فلا يجوز ان يتعدى على الاخرين من اجل ان ينقذ نفسه. واضح يا اخوان؟ اذا تدوب العرض سمعنا كثير العرض. العرض شوف اخي، مصيبة الموت والهلاك النفس اسوأ من الزنا، والزنا أسوأ من السرقة. ويأتي يعني هي خلينا لأن هي أزيل كثير حتكون. لكن القاعدة اللي أريد أقولها، إذا كان هناك مفسدتان فجاز لك أن تأخذ بالمفسدة الأقل حتى تدرأ المفسدة الأعظم، جاز لك. لكن هذا لا يعني بالضرورة انك انت مالك ملزم انك تعوض الناس اللي انت اسأت اليهم. فاذا الانسان هدد ان يقتل او يسرق، ممكن يسرق وممكن لا يسرق، وهذا له به اجر، لكن ممكن يسرق، واذا سرق يجب ان يعوض من سرقه. لكن اذا هو هدد بالقتل حتى يقتل فلا يجوز، لانه تساوت المفسدتان، فلا يقدم حظه على حظ الاخرين. طيب طيب هذه انهيناها. نعم يا اخي. ما معنى كلمة معصوم؟ معصوم يعني لا يحل دمه. يعني المعصوم من الناس الانسان المسلم الذي مثلا لم يرتد، لم يزني بعد احصان، يعني لم يباح دمه، لم يقتل، معصوم، عصم، يعني عصم الشرع. طيب
الآن هنا مثال آخر: لو اضطر لأكل طعام غيره وجب عليه أن يسدده قيمة ما أكل أو مثله بعد الضرورة. أخذنا مثل هذا. طيب الآن الضرورات تقدر، ما بعرف أنا ماشي بالوقت ولا ما حدا قال لي، معلش حنوقف، حنخلص هي الوقف إن شاء الله، ناخذ ماشي 5 دقائق. طيب ضرورات تقدر بقدرها، ما معنى ضرورات تقدر بقدرها؟ يعني إذا أبيح المحرم للضرورة لا يجوز لك أن تتوسع في المحرم. يعني أعطيكم مثال، هذا واحد على فكرة. طيب هي مشكلة الفقه انه هيك شيء بجر شيء وبالاخير الواحد ما بيعرف وين لازم يركز. الانسان مثلا طبيب، جاء مثلا امرأة، رجل طبيب جاءت امرأة، ما في امام الامرأة هذه الا طبيب رجل، مضطرة ما في غيره، حاولت دورت سألت طلبت مدري ايش، ومسكينة مضطرة عندها مثلا شيء معين تحتاج الى كشف. فيجوز للطبيب أن يكشف عليها لكن بحدود الضرورة، بمعنى أنه لا يجوز له أن يكشف عن شيء ليس محتاجا إليه في خلال هذه عملية الطبابة أو العملية أو غيرها. للأسف الموجود هنا الآن انه المرأة ولا الرجال بيروحوا بيكشفوا بالضبط قدام الاطباء، وكأنه يعني ربي كما خلقتني. وليش بيقول لك؟ قال مشان احسن، يعني مشان اذا كان في جرح هون ننتبه عليه، اذا كان في كسر هون يعني ببين كل شيء. انا كلمتهم وقالوا هالكلام، قالوا انه يعني اذا واحد اجى على الاسعاف بدنا نشوفه كله نعرف شو في يعني. لا، هو بالشرع اذا كان الانسان اشتكى من شيء من عورته فيجوز كشف مقدار ما يحتاجه الطبيب من أجل هذا الأمر، لا يجوز كشف غيره. مثلا الامرأة الحامل اللي تريد أن تضع، تعرفوا البيودرال، هي شو بسموه بيودرال، هذه عرفتوها، المهم هي الإبرة اللي مشان الظهر. كثير من طبعا لما بيساووها بيكشفوا كل شيء، ما يجوز. لازم ان الزوج يتحرى، واذا كان هي فعلا اضطرت وما في الا الطبيب رجل فيتحرى ويفتح المقدار هذا البسيط ويفعل. وهذا ترى مسموح فيه وموجود هنا في امريكا وما عندهم فيه اي اشكال. المشكله انه نحن ما بنسال، والمشكله انه نحن بنقول يعني خلص ضروره يا اخي مشي الحال. لا، هذا مو صحيح. طيب، فإذا الضرورة تقدر بقدرها. أيضا اليمين الكاذبة لا تباح لا تباح عند الضرورة إذا أمكن دفعها بالتعريض. يعني إيش؟ يعني واحد مثلا قالوا له احلف بالله إنه كذا وكذا وكذا وهو كذب، فإذا كان استطاع أنه يدفع هذا اليمين الكاذب بكلمة يواري بها فيجب أن يلجأ إلى المواراة دون اليمين الكاذب. وهذا من باب الأخذ بأدنى المفسدتين. الجبيرة يجب أن لا تستر من العضو الواجب غسله إلا بمقدار ما لا بد منه. الجبيرة تعرفوا الواحد لما بتنكسر إيده بعيد الشر عن الجميع إن شاء الله بيحطوا له هذا شو بتسموه؟ الكاس جبس اللي معروف هذا. لكن هذا طبعا بخلي الواحد ما يقدر انه يتوضا صح، هو يحجب الماء الوضوء على العضو الذي الواجب غسله. ففي الفقه لا يجوز للانسان اذا كان مثلا الجبيره ممكن انها توضع على مثلا موضع صغير انه يكبر الموضع لغير ضروره. يعني يجب انه يلتزم بالمقدار اللي فعلا يحتاج اليه حتى لا يؤثر على وضوئه فيما بعد. طيب، اخر واحدة، لا عفوا، الميسور لا يسقط بالماسور. الميسور لا يسقط بالماسور، وإن أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. طيب، مثاله من لم يستطع السجود في الصلاة فلا يترك القيام فيها لمجرد عدم قدرته على السجود. ذكرتها لكم. فإذا الميسور يعني مرة ثانية ما بيقول اجت والله جابه ويلا نساوي كل هالأشياء. فإذا قول الله عز وجل
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. معناها صحيح أنك لا تكلف فوق طاقتك، ولكن تكلف كل ما في طاقتك. فإذا أنت تستطيع أن تقوم ولكن لا تستطيع أن تسجد، فلا تجي تجلس على الكرسي وأنت تصلي، لا، أثناء القيام قم. مثال آخر يا أخوة، وأرجوكم انتبهوا لهذا، أنت بتصلي بالطائرة، أحيانا بتصلي بالطائرة صح؟ بالذات اللي عم يسافر مسافات مثلا فيها صلاة فجر، هذه ما في، لازم تصلي بالطائرة، ما في إمكانية تجمع ولا تقصر ولا شيء. طيب إيش حتساوي؟ شو بالعادة بتشوف الناس بيساووا؟ قاعد هيك وعم يصلي مثل اللي عم يتفرج على التلفزيون. لا يا إخوة، إذا أمكنك إنك تستأذن وتصلي في مكان يجب أن تفعل ذلك. إذا ما أمكنك، على أقل تقدير في مقامك وأنت على كرسيك أثناء القيام قم. أثناء الركوع حاول بقدر الإمكان أن تأتي من الصلاة، من أركان الصلاة ما تستطيع. أما ما تجلس وتقول خلاص ما دام إنه بالأخير جالس وجالس حتى وقت لا، وقت ما تبدأ الصلاة قم قف يا أخي، عمل حالك عم تضغط الزر هذا، مو مشكلة يعني، لا يحرج من ديننا. الشرع يقول لك اتق الله ما استطعت، يعني كل استطاعتك يجب أن تستنفذها. ما بيجوز أن الإنسان يعني إذا كان يستطيع فعل شيء أن يتركه لأنه لا يستطيع فعل أشياء أخرى. طيب مثال من به سلس بول. سلس البول الناس اللي يعني يبقى البول يعني يتساقط، هؤلاء هذا مرض أو يعني ما يستطيع الإنسان أن يتجرد منه، فنقول له صحيح أنه أنت لك عذرك، ولكن الأشياء التي تستطيع أن تتحرز منها يجب أن تتحرز. مثل إيش؟ نقول لمن به سلس بول يجب عليك أن تتطهر لكل صلاة. لكل صلاة إيش؟ مفروضة، ليس لكل الصلوات، لأن لو هو أراد أن يتطهر لكل صلاة لشق عليه، يعني لكل سنة ولكل هذا ما يستطيع، لكن لكل فرض يستطيع أن يفعل ذلك، يتطهر من ناحية الوضوء، يتطهر أيضا من ناحية الثياب. فهذا يجب على الإنسان أن يفعله إن كان به سلس، ولا بأس إذا توضأ وضوءه لإحدى الفرائض أن يصلي بهذا الوضوء الذي فعله ما شاء من النوافل. يعني لو بيجمع بكل فريضة يفضل؟ يا عم احكي اللي عنده سلس مش انا قصدي عن سلس بيجمع الظهر مع عصر مثلا. المسافر إذا الجمع معناها صلى في وقت واحد، فأنت يجوز لك أن تتوضأ وضوءا واحدا. طيب ما جاء بعذر بطل بزواله، أو ما جاء بعذر يعني إذا اللي صار بعذر فيبطل بزوال هذا العذر. فمثاله إذا وجد الماء بطل التيمم. واحد متى يلجأ للتيمم؟ إذا تعذر الماء أو كان في الماء ضرر عليه أو كذا. لكن إذا وجد الماء انتهى، بطل التيمم. مثاله أيضا وجوب القيام بالصلاة إذا استطاع المقعد، يعني المقعد اللي هو المسكين مثلا كان عنده إشكال مثلا في الوقوف، متى ما تحسن يجب أن يوقف، ما يكون يعني في ناس كثير مساكين هيك تلاقي يعني مثل البسكوت يعني رأسا منكسر. طيب مثال يجب خلع الحرير الملبوس للرجل الذي عنده حكة بمجرد أن تزول الحكة. تعرفوا في ناس بيكون عندهم إشكالية حساسية فمن بعض الملابس، فبتلاقي يرخص لهم شرعا أن يلبسوا الحرير حتى يعني يهون عليهم الحكة والحساسية. فقالوا فالحكم أنه إذا أبيح هذا المحظور لسبب لضرورة، متى ما زالت الضرورة يرجع الحكم للأصل. طيب ناخذ إن شاء الله ل3:15. نحن معلش نزودنا ربع ساعة، تسمحوا لنا إن شاء الله؟ طيب ناخذنا إن شاء الله 7 دقائق بإذن الله. أنا ممكن تسمحوا لي إذا كان في أسئلة للأخوات خليني أجيب لهم إن شاء الله. حفظكم الله. إذا فعلا فعلت كل ما بوسعك حتى تحقق الأمر فلا تلزم بالإعادة عندما تستطيع. هذا مثل إنسان أعطيكم مثال واضح جدا. إنسان تيمم للصلاة، ما وجد ماء، تيمم للصلاة وصلى. طيب وصلى وبعدين وجد الماء، فهل عليه إعادة؟
في خلاف انه اذا وجد الماء في وقت الصلاه في هذا الماء يزال في وقت الصلاه او لا، لكن والله اعلم. انا مثل ما ذكرت لكم على من اخذ بهذه القاعده من مشايخنا الله يرحمهم ويجزيهم عنا كل خير، فقالوا انه لا ليس عليه، لانه لما صلى استنفد كل طاقته فليس عليه الاعاده. والنبي صلى الله عليه وسلم جعل ان خلينا يا جماعة نوحد الجلسة الله يحفظكم. جعل أن الإنسان عليه 5 صلوات في اليوم والليلة، لا عليه أكثر. فلو ألزمناه أن يصلي متيمما ثم يصلي مرة أخرى فمعناه ألزمناه 6 صلوات، وهذا لم يأتي به شرع. واضح يا إخوة؟ طيب القاعدة الكبرى الرابعة: لا ضرر ولا ضرار أو الضرر يزال. طيب الضرر هذه فيها لها علاقة نوعا ما مع المشقة تجلب التيسير، فممكن نمشي فيها شوي أسرع. قال الضرر هو الحاق مفسدة بالغير مطلقا، والضرار هو مقابلة الضرر بضرر آخر. يعني إيش؟ اللي بيبدأ نسميه ضرر، واللي بيرد على الثاني نسميه ضرار. واضح؟ أنا بضايقك هذا ضرر، أنت بترد علي هذا ضرار. واضح الفرق بين الضرر والضرار؟ الضرر يكون أول الأمر، الضرار يكون ردة فعل. طيب معلش يا جماعة خلينا بالدرس الله يحفظكم. طيب الشريعة تمنع حصول الضرر على الإنسان كما تمنع حصول الضرر منه، فالضرر يدفع كله لجلب المصلحة والمفسدة. طيب من أدلته قوله سبحانه وتعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. قتل النفس هذا ضرر. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. وقول الله عز وجل: من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. تعرفوا هذه الآية وين؟ هي في آيات المواريث، ومعناها انه ما بيجوز الواحد يحط بوصيته شيء مشان يضر بالورثة. فقال: من بعد وصية يوصى بها او دين غير مضار، يعني من دون ما يضر بمن يرثه. لانه احيانا الواحد يقول بده يتبرع بكذا وكذا، وعارفان انه مساكين من بعده ورثة محتاجين جدا، لكن هو بده يضر فيهم. فاذا تقصد الضرار حرام، واذا حتى لم يتقصد ولكن غلب على ظن الضرر فلا يجوز له فعله. طيب قال وأيضا: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. يعني لا هذا ما بين الرجل والمرأة، لا إذا صار بينهم طلاق رجعي. تعرفوا الفرق بين طلاق الرجعي والبائن؟ الله لا يحيجنا أحد له، بس الطلاق الرجعي هو اللي يكون ما قبل الثالثة، أما الطلاق البائن هو الطلاق الأخير. أو الطلاق البائن هو طلاق الأول بعد انقضاء العدة، يسمى بائن بينونة صغرى. يعني بمعنى إيش؟ الطلاق الرجعي معلش أنا أحول هالكلمة لأن أحول هالحكم لأن بيلزمنا نفهمه. للأسف اللي بيشاهدوا التلفزيون بالذات الدراما العربية والسورية والمصرية والكذا بيفكروا إن الطلاق يعني قالها أنت طالق، هي حملت الشنطة وراحت عن بيت أمها. هذا غلط، مو صحيح وما بيجوز وحرام. الطلاق لما يقع، إذا لا سمح الله وقع، إذا طلق الرجل امرأته يجب أن يطلقها بطهر لم يجامعها فيه. فإذا وقع الطلاق يجب أن تبقى هي في بيته، يجب أن تبقى المرأة في بيت الزوج مدة العدة كاملة، ما تجي تحمل شنطتها وتمشي وهو ما بيقدر يطلعها، غصبا عنه بده يقعدها بالبيت وتبقى معه. وهذه هي فترة العدة، تسمى فترة المراجعة، ولذلك هذا يسمى الطلاق الرجعي. الطلاق الرجعي يعني أثناء العدة 3 قروء يجوز له أن يراجعها ويجوز لهما أن يتراجعا ويرجعوا إلى الزواج. فإذا انقضت المدة 3 قروء يصبح هذا طلاق بائن بينونة صغرى. البائن بينونة صغرى يعني خلاص انفصلوا وما بيجوز يرجعوا لبعض إلا بعقد جديد. طيب إذا هو طلقها الأولى وبعدين رجع لها، وبعدين طلقها الثانية وبعدين رجع لها، بعدين طلقها الثالثة، خلاص انتهى. هذا الطلاق الثالث يسمى طلاق البائن بينونة كبرى، معناها
ما بيجوز يرجعوا لبعض حتى تنكح زوجا غيره، وأيضا عقد جديد، عقد مهر جديد. واضح؟ طيب أنا حكيت هذا، أرجوكم بس انتبهوا، حتى تنكح زوجا غيره حيجينا هلا التيس المستعار. طيب طيب أيضا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، هي أصلا الآية هذه آية جميلة نتدبر معناها. قال لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. هذه جاءت في آيات الرضاع بالنسبة لمن طلق، يعني من طلق وعنده يعني عنده ابن أو ابنة في وقت الرضاع. يعني واحد طلق زوجته وعنده رضيع، فما الحكم؟ يجب أن ينفق عليه وعليها حتى تكمل الرضاعة. هنا يقول الآية تقول لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. يعني لا تمنع الأم أن ترضع ولدها فتحزن. يعني ما بيجوز هو يقول والله ما حخليك ترضعي ولدي، ما بيجوز. هي أولى الناس بإرضاع ابنها، فلا تضار هذه الوالدة من قبل الزوج القديم الإكس هزبند على قولتهم بأنه هو يبعدها عن ولدها، ولا مولود له. مولود له يعني الأب، يعني له مولود، ولا مولود له بولده. يعني هو أيضا لا يطلب منه أن ينفق زيادة عن الشيء الطبيعي، لأنه أحيانا بالذات لما بيصير في طلاق بيصير في شيء من النقمة ما بين الشخصين، فهي بتصير بدها تطالبه بكل شيء. وعلى فكرة يا إخوة، اللي بيروحوا على المحاكم مشان يساووا القضايا الزوجية بينهم، هؤلاء قد والله يا إخوة قد يرتكبوا كبيرة، قد تخرجهم من الدين، قد تخرجهم من الدين. ليش؟ لأنه اللي تبيحه المحاكم الأمريكية للزوجة أو للزوج ليس بالضرورة هو الذي يبيحه الشرع. وإذا الإنسان لم يرضى بحكم الشرع وذهب للمحاكم المدنية حتى يحصل زيادة عما يعطيه الشرع، فهذا عمل كبير جدا، ذنب عظيم جدا جدا. لا أقول أنه يكفر، هكذا لا يكفر، لكن إذا استباحه يكفر. أما إذا فعله لضعف نفسه لأنه مسكين بس بده فلوس زيادة وبده ينتقم فهذا لا يكفر. لكن إذا استباح هذا الأمر، وللأسف سمعت ورأيت من يستبيح، فهذا يكفر. يعني من استباح أن يأخذ الشرع المحكمة أو يقدمه على الشرع الله عز وجل، استباحته هذه تدخله في دائرة الكفر. الفرق بين الاستباحة والاستحلال يعني طيب أكملها بعدين إن شاء الله، لعله بيكون الاستحلال يعني هي الأصل إنه هو حرام بس هو عم بيخليها حلال، هذا معنى الاستحلال. يعني مثلا واحد استحل الخمر، يعني صار يشربها ويقول له ما في مشكلة، هذا معنى كلمة استحلال. طيب طيب قال من أدلتها أيضا لا يمنع جار، هذا حديث، لا يمنع جار جاره أن يغرس خشبة في جداره. إذا كان عندكم جدار مشترك أنت وجارك وهو بده يغرس خشبة بتساعده ما بتضرك، لا تمنعه. أيضا ما حكم خلينا من هذا اللي عنده يكون طويل. طيب قال من فروعها الضرر يزال، مثل ايش يا اخوة؟ مثل الظلم من الربا، والغرر اللي هو بيع المجهول، والميسر اللي هو القمار، كله محرم في المعاوضات، يعني في المعاملات المالية لا يجوز. وهذا يعني إذا وجد في العقد يجب أن يزال. طيب أيضا حرمة بيع المهلكات، يعني واحد فاتح مثلا محل وبيبيع أشياء فيها خمر مثلا، أو بيبيع أشياء فيها مثلا الدخان المهلك أو كذا، فلا يجوز حتى وإن كان هو لا يستعملها. أنا أتيت كنت أعيش في أوتاوا،
فنقل لي من أحد البوليس المسؤولين هناك، وكان يعني يلتقي فيني من باب أني كنت إمام المسجد الكبير، فكان يقول لي أنه الثلث الذين يبيعون المخدرات في أوتاوا من المسلمين، بس ما بياخذوا ما بيشربوا المخدرات. لا جد ما بيشربوا المخدرات لكن بيبيعوها مساكين. نسأل الله العفو والعافية. طيب مثال النهي عن بيع الغرر، يعني مثل بيع السمك قبل صيده. هذا في ناس بيجي لك مثلا انه انا ابيعك شيء وهو اصلا لم يمتلكه، فيقول لك مثلا يعني اخونا ايمن لو اجى لكم حبيعكم هذا التليفون، يقولوا له لا خراط هذا مو تبعك. فمعناها لانه بيع الشيء، بيع عين الشيء الذي لا يملكه لا يجوز في الشريعه لانه فيه غرر. طيب منع الاحتكار إذا أضر بالناس وكان من ضرورياتهم. الاحتكار معناها إيش؟ إنه يجي مثلا تجار مثلا البر اللي هو القمح، وشو بيقولوا هذول التجار؟ بيقولوا شوفوا نحن ما حد بيبيع قمح بهالمدينة إلا نحن، شو رأيكم كلنا نعلي الأسعار؟ ما حدا حيقدر أصلا يشتري إلا منا. هم احتكروا الأمر يعني المونوبولي هذا، وبنفس الوقت صاروا يعلوا الأسعار. فإذا احتكروا شيء من ضروريات الناس وجب على إمام المسلمين أن يحدد لهم سعرا. أما إذا احتكروا شيء ليس من الضروريات، يعني مثلا في شركة احتكرت إف سان لوران مثلا مكياج ولا مدري شو، تحتكروا إن شاء الله شو تساوي، هذا ما نلزمها أنه تيجي تنزل أسعار وكذا، لأنه هذه ليست من ضروريات الناس. طيب إذا أضرت أغصان الجار الطويلة بجار تقطع، خيار العيب وخيار الغبن. خيار العيب معناه إيش؟ أنا اشتريت سلعة، عمر باعني هذا شو اسمه هذا أصلا استغفر الله، يعني كنت بدي أقول شغلة غلط أنا كلناها، هذا استغفر الله سامحني كلها تابعني مرة ثانية. قال في واحد دخل على مطعم فشاف الكاسة هيك مقلوبة، فنادى الجرسون قال له تعال هون، قال له ليش الكاسة؟ قال له ليش هي مسدودة من فوق؟ فعم إذا قلب له هيك يعني ما بده يحكي زادة، قال له مفتوحة من تحت. فأنا وجدت فيها عيب، مفتوحة من تحت من فوق، فبيجوز يرجعها بخيار العيب. لا بس إذا كان العيب حقيقي مو عيب اللي تبعه. طيب الضرر يدفع بقدر الإمكان حتى قبل وقوعه. معنى حتى قبل وقوعه يعني إذا غلب على الظن أنه هذا سيحدث ضرر فيجب أن يدفع. مثل إيش؟ الحجر على السفيه. الله عز وجل قال ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيامة وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. يعني السفيه معناها اللي بينفق ماله هيك بالتبذير، ما عنده يعني حكمة في انفاق المال. فقال ولا تؤتوا السفهاء اموالكم، يعني احجروا عنهم، لا تعطوهم اموالكم التي جعل الله لكم قيامة، لكن مع هذا ارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. طيب ايضا عدم جواز الوصية المضرة بالورثة، أخذناها هذه. نأخذ القاعدة التي تليها الضرر الأخف يقدم على الضرر الأشد. أخذناها هذه إنه إذا اجتمع مضرتين أو مفسدتين فتأخذ بالأدنى من أجل أن تدفع عن نفسك الأكبر. فمثلا النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى الأعرابي يبول في المسجد وجاء هم الصحابة به قال لهم دعوه حتى ينتهي. ليش؟ لأنه هم لو أرادوا أن ينهروه أثناء البول لكان نجس المسجد كله، ولكان هو ارتاع ولخاف ولكان الله أعلم إيش سببت له. فلا خلاص نحن الأذى صار
خلينا ناخذ يعني المفسدة الدنيا من باب انه نحن ندفع المفسدة الاكبر. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال دعوه، ثم امرهم باحضار اناء اغراقه عليه. طيب ايضا الصلاة قاعدا لمن تنكشف عورته قائما. يعني هذا مثال على ما هو الأولى، الصلاة القائمة ولا ستر العورة؟ هذا مثال. فنقول انه اذا كان القيام اكيد حيخلي الواحد عورته تظهر، فلا يصلي وهو قاعد حتى عورته لا تظهر. وهذا متى يحدث؟ يعني يمكن يعني صعب ان الواحد يستحضرها هنا، بس هذا يحدث في الناس اللي يسرقوا. يعني واحد مثلا ماشي بمكان فسرق، فاخذ كل متاعه حتى يلبسه، فما بقى له شيء إلا شيء يستر بس الأشياء العورة المغلظة. فهذا لما يصلي يجب أن يدرأ أو يدفع كشف العورة بقدر الإمكان. طيب ثم هناك قاعدة درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. شوفوا هذيك قلنا إذا اجتمعوا مفسدتين خذ المفسدة الصغيرة حتى أنك أنت تدفع عن نفسك المفسدة الكبيرة. هنا الآن عم نقول طيب إذا كان العمل هذا إذا سويناه حيكون في مفسدة بس كمان حنجلب فيه مصلحة، فهل نفعله ولا لا؟ في قاعدة مشهورة هي درء المفاسد مقدم على جلب المصالح، يعني انك انت تدفع الضرر اهم من انك تجيب المصلحة. لكن هذه القاعدة ليست على اطلاقها. ليش؟ هي على اطلاقها اذا استوى حجم المفسدة بحجم المصلحة. لكن اذا كان هناك مصلحة كبيرة جدا ومفسدة صغيرة جدا، مثل ايش؟ مثلا عنا مثلا المسلمين صار في احد مدنهم صار عندهم ضيق في الشوارع، وصار في ازمات خانقة جدا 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 جدا، وما في اي حل الا انه يضطروا يهدموا بعض البيوت ويحطوا كبري مثلا. فصاحب البيت ما بده، انا بيتي هذا ما بدي بيعه، ما بدي كذا. عرض عليه الحاكم خذ ضعف ثمنه اضعاف ثمنه، ما بدي خلاص. فنقول لا، هنا يزال الضرر، يعني عفوا يعني تحدث المفسدة عليه من باب جلب المصلحة الأكبر لعموم المسلمين. فهنا صحيح أنه في مفسدة ومصلحة، قدمنا المصلحة لأنها راجحة على المفسدة اللي هي الصغيرة. لكن عموما إذا استوى حجم المفسدة بحجم المصلحة فالقاعدة دفع المفاسد مقدم على جلب المصالح. طيب قال الله عز وجل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. يعني لا تسبوا آلهتهم فيسبوا الله عز وجل، وهذا ردة فعل الناس. ونحن للأسف بتلاقي يعني عفوا سامحوني بهالكلام، ليش نحن لما منثور بخطبنا احفظ القردة والخنازير ومدري ايش، ليش هالكلام؟ ليه؟ يعني ما الفائدة؟ بصراحة ما الفائدة؟ أصلا هي كلمة خطأ، لأن الله عز وجل اللي مسخهم قردة وخنازير لم يكن منهم أحفاد. الله اللي مسخهم قردة وخنازير لم يأتي منهم نسل، وإنما ماتوا وانتهوا. فليش نقول أحفاد القردة والخنازير؟ أولا خطأ، وثانيا بس كلمات استفزازية مشان نخرب على حالنا. على إيش؟ يعني خلي الواحد يقول خيرا لا يصمت، ما في داعي للهيجان وكذا. فهذا هو قال ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. فدفع النفس هذا مقدم على جلب المصلحة. أيضا قول تأخير الغسل الواجب لمن لم يجد السترة، يعني إنسان ما استطاع أن يستتر بغسله أثناء غسله فيجوز له أن يؤخر الغسل حتى وإن كان يعني احتاج إليه. عدم جواز الصدقة بمال يحتاج الإنسان أو من تلزمه نفقته، يعني بمعنى أني أنا إذا كان أنا عندي أولاد وهم محتاجين للمال فلا يجوز لي أني أحرمهم منه مشان يروحوا أتصدق فيه. يعني وهنا المفسدة المترتبة على الأولاد أعظم من المصلحة في الصدقة. طيب الضرر لا يزال إلا بضرر مثله، الضرر لا يزال بضرر مثله
وإنما بأخف منه. طيب معنى هذا يا أخوة أنه نأخذ دائما بأدنى المفسدتين، فلا يجوز أنك تقول أن يدفع الضرر بأني أحدث ضررا آخر مثله. فمثلا قال من أتلف مال غيره لا يجوز أن يقابل بإتلاف ماله على سبيل الانتقام. واحد إجا وخرب لك يعني بسيارته، دخل سيارته على الزرع تبعك وخرب لك اياه، ما بيجوز لك تاخذ سيارتك وتروح تدخل على الزرع وتخرب له اياه، وانما يطالب بالقيمه. طيب نعم، هذا مثال لعلي اختم فيها القاعده. هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ادي الامانه الى من ائتمنك ولا تخن من خانك. هذه قاعده يا اخوه، قاعده شرعيه. نحن كثير من الناس الان تلاقي بيقول لك هذول كفار ونشلك فيهم وناخذ فلوسهم وكذا. يا اخوه انتبهوا، هذا لا يجوز. اولا ما احد منا دخل مثل البلاد الا وحط عهد او فيزا او كذا وفيها انه هو يعني الزم نفسه باشياء، يلزم نفسه انه يلتزم بالقانون، الزم نفسه بكذا وكذا. فلا يجوز للانسان ان يستحل اموال الاخرين حتى وان كانوا غير مسلمين، لان هؤلاء لهم عهد بينهم لنا معهم عهد. فلا يجوز للانسان ان يستبيح العهود ويعمل بغيرها. يعني للأسف كثير ما سمعت من بعض الإخوة، الله يهدينا وإياهم، بيقول لك مو مشكلة تلاعب بالابليكيشنز حتى تحصل على اموال زياده، او مثلا بيقول لك مثلا جيب اصحابك يعني هذه بتصير كثير. بيجي واحد بيقول لك انا بدي ولد ولد ابني بامريكا مشان ياخذ الجنسيه الامريكيه. تيجي زوجته هو على امريكا بفيزا زياره وبيولدوا ولدهم وبيتركوا والبيلينج راحت انتهى، وهو يعني مخطط إلى، يعني هو عارفان انه حيكون في بلينج وما عنده تأمين، ما عنده شيء، وانه المستشفى لما هلا حتسوي له البلينج لانه هو ماله مقيم فما عنده مشكله. هذا لا يجوز يا اخوه، ولا تستحل، لانه هذه ليست من حقك ابتداء. هالسيرفيس اللي هم بيسووها للحمل والولاده وكذا ليست من حق الانسان حتى هو يجي ويحاول انه ياخذها بطريقه او باخرى، وانما هم فعلوها بناء على انه تدفع ونعمل لك السيرفيس. هم تكرما منهم قالوا ما عندنا مشكله نعمل لك سيرفيس بس تدفع فيما بعد، هذا تكرما منهم. فلا يجوز لنا اني انا اجي بفيزا واقر اني انا التزم بقانونكم وبعدين اكذب عليهم واخذ من فلوسهم واعتبرها والله مال كفار. لا، هذا لا يجوز. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: ادوا الامانه الى من ائتمنك وايش؟ لا تخن من خانك. يعني حتى لو خانوك لا تخنهم، حتى لو خانوك لا تخنهم. واضح يا اخوه؟ طيب القاعده الاخيره العاده محكمه، هذه اسهل قاعده ومعناها باختصار يا اخوه انه الاسلام لما جاء ليقر الناس على، يعني ما جاء ليغير كل شيء في الناس، جاء ليقر للناس الاشياء الكويسه اللي هم عليها ويغير منهم الاشياء السيئه اللي عندهم. فكان في كثير من الاشياء اللي يفعلها الصحابه من الاصل يعني عادات جيده، فجاء الاسلام وابقاها. مثلا سقايه الحاج، هذه كانت من قبل النبي صلى الله عليه وسلم، كانوا يتباهوا بها. كان العرب في الجاهلية يتشرفوا ان هم يشرفوا على الحجاج ويسقوهم وكذا، فجاء الاسلام وابقاها. وايضا عمارة المساجد كانوا يتشرفوا بها، وانظروا لما كانوا يحملون الحجارة لبناء الكعبة وغير ذلك. فالعادة محكمة معناها انه ما كان في عرف الناس انه عادة فهي تبقى ما لم تخالف الشرع. هذه أحد يعني المعاني المهمة فيها. طيب من أدلتها قول الله عز وجل: خذ العفو وأمر بالعرف، يعني ما عرفته النفوس مما لا يخالف الشريعة.
وقوله أيضا وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. يعني على المولود له يعني رجل الذي له مولود، رزقهن وكسوتهن يعني ينفق عليهن بالأكل والكسوة اللي هو الثياب بالمعروف. بالمعروف يعني بشيء معقول، ليس الفاحش ولا أنه يقتر عليهم. فالشيء المعروف عند الناس أنه هذا شيء مقبول. ولذلك يا أخوة تجدون مثلا قول الله عز وجل من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم. أوسط يعني الشيء الطبيعي، يعني الشيء المقبول، لا تكثر ولا تقلل. طيب أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم لهند زوجة أبي سفيان، جاءت تشتكي شح أبي سفيان، كان يقتر عليها، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم خذي بالمعروف. خذي بالمعروف بمعنى حتى لو لم يسمح لك، إذا أنت احتجتي للمال حقيقة فيجوز لك أن تأخذي من ماله حتى من دون علمه، لكن على الشرط بالمعروف. بالمعروف يعني مو أن تروح مشان يعني تأخذ أشياء ليست يعني كماليات وليست ضروريات، لا، بالمعروف بمعنى الشيء الذي يعني عموم الناس، عادة الناس، جميع الناس يفعلونه. طيب شروط هذه يا أخوة إنه أن لا تخالف العادة الشرع مخالفة صريحة. فمثلا الناس الآن تعودوا إنه في شيء اسمه APR، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ صارت عادة، صار الناس يقولوا شو المشكلة؟ كون ان الناس خرب مزاجهم، كون ان الناس انتزعت اخلاقهم، كون ان الناس صاروا يقولوا شو المشكله بالسيم جندر مارج والاشياء هذه، كون ان الناس صاروا يشوفوا انه هذا شيء طبيعي، هذا لا يعني انه هذه اصبحت عاده صحيحه، وانما يرجع للاصل للشرع، لانه هو الكلمه الربانيه التي لا تخطئ. الناس قد تخرب امزجتهم جميعا فيخربوا جميعا، ممكن في الغالب انه ما يحصل، ولكن ممكن يحصل. اما الشرع فلا يتغير ولا يتبدل، لانه من الله الخالق سبحانه وتعالى. فاذا العاده المحكمه، العاده التي تؤخذ بالشرع، العرف اللي فعلا يقام له وزن في الشرع، هو الذي لا يخالف الشرع مخالفه صريحه. مثلا فوائد البنوك، مثل تبرج النساء. يعني الآن للأسف يعني كثير من الأحيان تجد أن المرأة مثلا تخرج بلباس يعني ليس في حكم الحجاب إطلاقا، وهي لا تظن أنها محجبة، هي تظن أنها محجبة. ونحن يعني الواحد يرى من هذا الكثير. أنا أريد أن أقول هنا بس كلمة صغيرة، أنه يعني أمثال هؤلاء، يعني المرأة بالذات الشابة الصغيرة اللي تطلع مثلا مسكينة، يعني تريد أنها تعيش حياتها مثل الأمريكيات، بس بنفس الوقت حاطة الحجاب، حاطة شيء على هذا. أنا أقول هذه ينظر إلها بمنظارين. المنظار الأول إنه لا، حسني حجابك لأنه ما هو هذا الصحيح. لكن المنظار الثاني ينظر إليها إنه هي كان بإمكانها تشيله كله، وكان بإمكانها تطلع حتى من دون ستر أبدا. فكونها فعلت ذلك معناها عندها من الخير واليقين والدين وحب الله وحب الرسول الشيء الكثير، وخاصة في مثل هالبلاد. فأنا يعني أقول إنه التعامل مع هؤلاء يجب أن يكون بمعرفة الأوضاع، ويعني كل شيء يقدر بقدره. فلا يلجأ هنا لا لتوبيخ ولا لتعنيف، ولكن بنفس الوقت لا يسكت عنه، لأن الخطأ يجب أن يغير والضرر يجب أن يزال. طيب أن تكون العادة مضطردة. معنى عادة مضطردة يعني العادة يعني فعلا شائعة بين الناس، مو إنه أحيانا بتصير وأحيانا لا، ولا يعارضه ما يدل على خلاف المراد منه. طيب من فروعها استعمال الناس حجة يعمل بها، مثل بيع السلم وعقود الاستثناء. تعرفوا بيع السلم إيش هو؟ بيع السلم هذا النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى المدينة، قدم المدينة، وجدهم يسلفون في الثمار يعني السنة والسنتين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم من أسلف في شيء فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم.
معنى هذا انه هم كانوا عندهم انه مثلا عندهم تمر، مزارع تمر ونخيل، فبيجي بيقول لك يا اخي انا عندي هذا التمر، انا طبعا حاضطر اني اعتني بالنخيل واسقيها وكذا، فايش رايك انا ابيعك محصول بعد سنه من هذا التمر بمبلغ تعطيني الان، انا عندي مثلا النخيل هذا ونوعه كذا ومعروف وهذه اوصافه وكذا، فاقول لي مثلا اخي رفعت انه رفعت انه ادفع لي مثلا $100 وانا حاعطيك مثلا كيلو مباشرة مثلا في شهر انت حصاد التمر اوغست تقريبا، بشهر اوغست. هذا في شيء من الغرر، صح؟ في شيء من الغرر، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أقره وهذبه. فماذا قال؟ قال إذا من أسلف فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم، فوضع له شروط ولكن أقر المعاملة هذه. فهذه من الأشياء اللي استعملها الناس والنبي صلى الله عليه وسلم أقرها. عقود الاستصناع أني أنا أقول لك مثلا خذ هذه $100 واصنع لي مثلا ريموت، سيارة ريموت مثلا، فهذه تسمى عقود الاستصناع. انت لما اقول لك اصنع لي سيارة ريموت، شو بعرفني شلون حتطلع السيارة ريموت تبعك؟ يمكن تطلع هالقد، يمكن هالقد كذا، يعني قد اعرف اشياء يعني قريبة بس لا اعرف الاوصاف بالضبط، فهذه فيها شيء من الجهالة. ومع هذا النبي صلى الله عليه وسلم اقرها، وقال الفقهاء لما فيها من الخير، لانه عقود الاستصناع يعني الصناعة، يعني انت اذا ما استثمرت بالمصنع، المصنع ما حينشئ لك، ما حيبدا اصلا بالانتاج الا اذا كان انت يعني اعطيته كابيتال حتى يبدا فيه. طيب قال اذا دوام الموظف في الشركات يحمل على ما جرت به العاده من الزمان، يعني بمعنى ايش؟ انا جيت اشتغل بمايكروسوفت، ايش الدوام المطلوب بمايكروسوفت؟ ايش المعروف؟ مثلا خلينا نقول 9 ل 5 فرضا، خلينا نقول هكذا. نعم 99 بغض النظر، فهي فرضا 9 ل 5 بس حتى ما نخوف الناس اللي ما لهم مايكروسوفت. فاذا كان هذا عرف الناس فيجوز لي ان انا التزم فيه، حتى وان كان يعني الاخرين يعتبروني اني انا مثلا قصرت او اني زودت، فانا التزم بعرف الناس في مثل هذا. اذا مثلا مساله اخرى، هل اللانش اور تعتبر من وقت الدوام ولا من غير وقت الدوام؟ على حسب عرف الشركه، في شركات لا تعتبره اطلاقا، في شركات تعتبره، ما بعرف مايكروسوفت، بس المهم هنا يرجع الى مساله العرف. طيب دلالة عفوا نعم، هذه مسألة مهمة للأخوات. الوعاء الوعاء اللي بتعرفوا أخواتنا لما بيهدوا بعضهم بعض بتسوي لها أكلة، وتحط لها بوعاء يعني آنية أو كذا، وتقدم لها شو بالمقابل؟ الزيارة اللي بعدها بتروح بتسوي لها أكلة ثانية وبترد لها بنفس الصحن، صح ولا لا؟ فشو العرف؟ إنه أنا لما هديتك الأكلة ما هديتك الصحن، صح ولا لا؟ هذا العرف، أليس كذلك؟ فهنا إذا واحد اجت له هدية صينية مثل ما أنا اجتني من أخونا الله يحفظه أبو طارق، أنت كسرت له الصحن، طب أنا شو بدي أساوي؟ لازم رجال لا الله يجزيك الخير، بس ما يكون احرجتها قدامي. والله اعطاني لذيذ والله يحبوه، بس سبحان الله بس فجأة بيجي. طيب المهم فكنا عم نقول انه يرجع الى عرف الناس. اذا عرف الناس انه لا الهدية كلها كاملة، الاكل واللي فيه والصحن وكذا، فخلاص تبقي لك، لكن اذا عرفوا انه لا بترجع فلازم انك تلتزم بهذا العرف. طيب دلالة اللفظ الحقيقية تترك بدلالة العادة. بتعرفوا بالشامي شو بنقول على الليرة؟ ورقة. ايه هلا لو جيت انا واخي قاعدين بالشام، قلت له والله انا بدفع لك على هالقلم 100 ورقة، 100 ورقة، قام اعطاني القلم، انت رحت قصيت له اوراق هون واعطيته اياها 100، هل بيجوز؟
مع اني قلت له شيء صحيح، قلت له 100 ورقه. بس اذا هنا ايش يقول؟ يقول دلاله اللفظ الحقيقيه تترك بدلالة العادة. فإذا كانت عادة الناس أنه يستخدموا كلمة ورقة حتى يعبروا فيها عن الليرة، فتترك الدلالة الحقيقية. شو الدلالة الحقيقية للورقة؟ قصاصة ورق، تترك من أجل العادة. فالعادة هنا مقدمة على الدلالة الحقيقية. في المغرب بيقولوا البيت يعني الغرفة. فإذا واحد صح؟ في الجزائر كمان. فإذا أنا بدي أشتري بيت عندك وأنت بتقلي مثلا 50,000، أنا بنبسط بعدين بتفاجأ أنك أنت ما بعتني إلا غرفة منه. فإذا كان البيع في المغرب، إذا كان البيع في المغرب وقع، وإذا كان البيع بسوريا بقول لك لا نرجع لعادتنا بالشام إنه لا البيت يعني كله. طيب الليمون في لبنان بيقولوا على البردقان صح؟ ما هيك؟ ولا البردقان شو؟ نحن نقول على البردقان ليمون. البردقان ليمون، والليمون شو اسمه؟ حامض. حامض. والحامض شو اسمه؟ طيب ما حنخلص. المعروف عرفا كالمشروط شرطا. ما معنى المعروف عرفا كالمشروط شرطا؟ يعني إذا كان الناس تعودوا إنه هذا الشيء واقع فكأنه شرط. مثل إيش؟ مثاله جدا جدا متكرر. تعرفوا لما الناس بيتزوجوا من بعض، في ناس بحسب المنطقة في بروتوكولات. مثلا عندنا بالشام بيقولوا الخطبة على أهل العريس، والزواج والعرس على عفوا خطبة على أهل العروس، والزواج على أهل العريس. هذه عادة، لكن هذه ليست موجودة مثلا في السعودية وهكذا. طيب فأنا إذا واحد وقع عقد في وعرف الناس شيء معين، فنقول أن هذا العرف كأنه شرط في شروط العقد. واضح؟ فما بيجي يقول بس ما قلتوا لي انه هي علي، ما بصير يرجع الى العاده، وهذه معنى العاده محكمه. بس اقول ما لم تكن فيها مخالفه للشرع. يعني بمعنى ايش؟ لو كان العاده منها ضمن العاده انه لازم مثلا يشتري لها شيء محرم، فلا نقول لا، هذه ضد الشرع. طيب مساله طيب من سبق إلى المباحات مما ليس له مالك فهو أحق بها من غيره. يعني مثلا هذه بس مسألة ترد كثيرا. صلاة الصبي في الصف الأول خلف الإمام إذا كان ممن صلاته تجزئه، بمعنى انه هو متوضي ما عليه نجاسات، يعني فعلا جاء جهز للصلاة، واذا وقف اذا بكير وقف قدام وراء الامام مباشرة، هل يحق لاحد انه يسحبه ويقول له لا؟ ما يحق يا اخوة، لا يجوز، هذا ظلم. ليش؟ لانه هو من سبق الى مكان فهو احق به، من سبق الى مباح فهو احق الناس به حتى وان كان طفل. طيب يرد عليها قول النبي صلى الله عليه وسلم ليلي منكم اولي الاحلام والنهى. هذه ليلي منكم اولي الاحلام والنهى يعني خلي اولي الاحلام والنهى يحاولوا يجوا يكونوا ورائي. لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم لا يليني منكم الا اولي الاحلام والنهى، وانما قال ليلني يعني تعالوا، يعني امرهم. فاذا هم قصروا وخلوا ان الصبي يكون ابكر منهم فما لهم حق ان يجوا يسحبوا الصبي ويرجعوه ويخرجوا من ذلك. وهذه يا اخوه فتوى الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. انا اعلم انه للاسف الكلتشر اللي هنا تعال هي براذر كان بدي ايش وبيرجعوه مسكين بيبكي، احيانا بعض الاطفال بيبكوا لما بيخرج، بالذات اذا هو مسكين يعني طالب من ابوه انه يا بابا خليني اروح بكير ولابس ثوب حلو ومتوضي وعين لانه هلا برجع بقول لك شو قال الامام وشو قرأ، ومسكين ما بلاقي الا واحد سحبه هيك ورجعه للصف الثاني، والله بحياته ما بيجي بيصلي بالمسجد مره اخرى. فهذا من الظلم الذي لا يجوز. والقاعده في من سبق الى مباح مما ليس له مالك فهو احق بها من غيره. طيب ما بقي الا اخر واحده، تستعمل القرعه عند التزاحم ولا مميزه لاحدهما. يعني مثل قول الله عز وجل وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم ايهم يكفلوا مريم.
يلقون أقلامهم يعني بالقرعة. طيب وقال وأيضا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. استهموا عليه يعني أيضا بالقرعة. فإذا تشرع القرعة وهي من العادات التي أقرها الشرع للبشر. طيب أنا آخر شيء أقوله يا إخوة بارك الله فيكم، معلش اسمعوني ما بقي سامحونا نص ساعة زيادة بس مو مشكلة إن شاء الله. آخر شيء أريد أقوله يعني آخر باراجراف بدي أقوله، آخر سكشن بدي أقوله خلصونا، إنه أول شيء المراجع هي كل المراجع هي من هنا كلها موجودة على الانترنت كلها. أنا صحيح إني حطيت واحدة حطيت اليارل تبعها لأنه هذا ما في عليه حقوق طبع، فبإمكانكم تروحوا أي كتاب لابن عثيمين، أي كتاب لابن عثيمين مجاني ما في عليه حقوق طبع. بس طبعا في اشكال انه واحد ياخذه مشان التجاره شيء ثاني، بس قصدي مشان يستفيد فما عليه. البقيه ما ادري عليهم حقوق طبع ما ادري، فانا خليها لكم انتم ساووا اللي بدكم اياه، بس اعطيتكم اسماء الكتب حتى الواحد يعرف. على كل حال هي هنا امامي هذا الوجيز في القواعد الفقهيه في الشريعه للشيخ الدكتور عبد الكريم زيدان. عبد الكريم زيدان من العلماء المحققين اصلا من العراق اعتقد، نعم من العراق، وعاش اعتقد في الامارات او في الكويت او كذا، وهو محقق كبير. له كتاب موسوعه هكذا هالقد، اسم الموسوعه احكام المراه، ومن افضل من كتب في الاحكام الخاصه بالمراه هكذا هالقد، اسمه احكام المراه، اسمه عبد الكريم زيدان. طيب هذا البورنو اسمه الوجيز في ايضاح القواعد الفقه الكليه. نعم هذا الكتاب هو اكثر واحد انا يعني رجعت اليه، والبورنو من العلماء يعني الافاضل نحسبهم الله وحسبنا وزكي الله احدا، فيما اعتقد انه من حلب، هو من حلب الله اعلم، واللي يمكن مشان هيك انا عجبني، من سوريا. فالمهم هو لكن هو يعني كتاب جدير بالقراءه، وميزته لهذا انه الامثله اللي يضعها يعني امثله واقعيه انه الواحد يقدر انه يتعرف عليها جيدا. ثم عندنا الكتاب القواعد الفقهيه بين الاصاله والتوجيه للدكتور محمد بكر اسماعيل. جيد هذا الكتاب يستفاد منه، لكن انا استفدت من تلك الكتب اكثر. اللي اكثر شيء عجبني الحقيقه أو من أكثر ما عجبني كتاب الشيخ السعدي اسمه منظومة القواعد الفقهية. منظومة القواعد الفقهية أنا يمكن ما وضعتها هنا، بس إذا تكتبوا اسمها منظومة القواعد الفقهية. هذه هو ألف أبيات شعر بالقواعد الفقهية وشرحها له الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه. طيب أنا هنا يعني تقريبا انتهيت، لسه بس ما انتهيت، ما وضعت النقطة. أنا بدي جدا يا إخوة، وأنا طلب هذا ورجاء إنه نبقى على اتصال، وأنا يمكن لعلكم شفتوا هذا الاستبيان، أريد منكم فعلا تملؤوه الآن، خذوا بس 5 دقائق املؤوا هالاستبيان هذا الله يحفظكم. هالاستبيان هذا بيعطيني فكرة إنه كيف كان، إيش الأشياء اللي ممكن نحسنها وإيش الأشياء اللي ممكن نتجنبها إن شاء الله. الأمر الأخير أريد أكرر مرة أخرى على مسألة مهمة جدا. نحن أخذنا كثير قواعد فقهية اليوم، يمكن أكثر من 50 قاعدة، صح؟ أي قاعدة أنت تعلمتها الآن بإمكانك أنك تطبقها مباشرة، وبإمكانك أنك تعلمها لمن تحب أو تخبرها لمن تحب. لكن بس الشيء الوحيد اللي أحرص على نفسي وعلى إخواني، لا تقص عليها، لا تقيسوا عليها. يعني إذا أنتم ما سمعتم الحكم عن المسائل الجديدة مباشرة من تثقون، فلا تكلف نفسك أن تأتي بحكم من نفسك تحاول أنك تحطها تحت القاعدة أو تحت القاعدة. ليش يا أخوة؟ لأنه هذا أنك تضع لأي مسألة حكم هذه بحاجة إلى آليات أخرى كثيرة الإنسان يعني بحاجة أن يمكنها قبل. لكن الآن على أقل تقدير أنت عندك أكثر من 50 قاعدة، وتحت كل قاعدة أكثر من يعني عشرات الأمثلة، فهذه كلها خلاص أنت سمعتها إن شاء الله من يعني سمعتها تستطيع أنك تطبقها وتخبر الناس بها إن شاء الله. آخر شيء جزاكم الله كل خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.